بابا بابا، نسقسيك، حنا المسلمين نحتفلوا براس العام ولا ما نحتفلوش؟ لا لا يا وليدي، حنا المسلمين ما نحتفلوش براس العام وليدي. ربي سبحانه والرسول صلى الله عليه وسلم ما امروناش نحتفلوا براس العام. الكفار هما اللي يحتفلوا براس العام وليدي العزيز، حنا ما نتبعوهمش. حنا عندنا عيد الفطر، عندنا عيد الاضحى برك. تسمى بابا اللي يحتفل براس العام يدي ربي للنار. صحيت وليدي العزيز، هاك بديت تعرف وليدي. واللي يحتفل براس العام وليدي العزيز يديه ربي للنار، وزيد نعطيه انا طريحه بالسبته تاعي، راك تعرفها السبته تاعي وليدي العزيز. لا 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 لا، ما نحتفلش الحمد لله يا ربي يا بابا، لا لا لا. A few moments later. تقول لي السنة راس العام راح نفوتوه السنة، قول لي وين؟ تونس. تونس مليحة مليحة وزيد قريبة علينا على الكيف. انا راني واجد، ما كانش مشكل. شوف مع روحك انت، تحب حتى نروحو غدوة نروح normal، نروحو ما كانش مشكل خلاص. يو تحتفل براس العام، نروح درك بعد نقول بابا درك بعد. اصبر شوف، اصبر مش باش نفهمك، اصبر شوف قبل ما تروح روح اصبر. شوف ندير لك واش تحب، نمد لك واش تحب، المهم ما تقولش لبابا برك، ربي يعيشك. صح قول والله. والله. اشتري لي شحال لي Free Fire عمران تاع جواهر، اشتري لي شيكولا، اشتري لي شيبس، اعطيني 200,000، واعطيني نلعب تليفون كل نلعب ميكروك وكش ما نتفكر انا نزيد نقول لك باش ما نقولش لبابا. نشري لك خويا، والله غير نشري لك اخويا، نشري لك، المهم ما تقولش لبابا برك، كون عند كلمتك مش موت. لا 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 ما تخافش يا سمير، ما نقولوش. كي سقسيوني وين راه سمير، ما على باليش انا وين راه سمير، واش سمعت سمير واش هضر؟ ما سمعتوش هضر، ما على باليش بين هو وين هو. شفت سمير ولا ما شفتوش؟ ما شفتوش انا والله، عندي ياسر ما شفتوش، من البارح ما شفتوش. اسمع وليدي مشموش، انت ما شفت سمير اليوم نهار كامل ما بانش. سمير ما على باليش بيه وراح يروح بابا سمير، ما على باليش، وما سمعتوش واش هضر هو كريم، ما على باليش بيه واش هضر، ما نعرف. بصح وليدي مشموش، انا سقسيتك قلت لك ما شفتوش، ما قلتلكش وين حيروح ولا واش هضر مع سمير. اسمع سمير وين رايح؟ استنى يا هو مشموش سمير، ولا تقولي ما شفتوش. لا لا بابا لا لا، سمير ماهوش راح يروح يحتفل براس العام يا بابا، ماهوش حيروح مع كريم لتونس ويحتفل براس العام، لا لا لا، هو هنا وقاعد هنا. ايه قول لي يا سي سمير وين كنت رايح؟ بابا، كنت حنروح انا وكريم، تسمى قلت روحوا، كنا حنروحوا لتونس، قلت ما نقلقكش ما نديرونجيكش درك، قلت كي نوصل ليه ونقول لك، تسمى باش ما نديرونجيكش ما نعطلكش باك. الله يبارك على اخلاقك يا سي سمير، الله يبارك. صافي انا كاله هنا شجره، انا هنا ما نبانش، انا ما تشاورني ما تسقسيني، ورايح لتونس، رايح يحوس في تونس، رايح تحوس. دوك نعطيك التحواس.